السلام عليكم الاخوان، نتمنى تكونوا على خير وبخير. في اطار سلسلة المنظومة القضائية وتتبع الملفات بمحاكم المملكة، غنحاول ما امكن الاخوان نبسط لكم واحد شوية د الامور. المهم ملي كتدخلوا المحاكم الاخوان كتكتبوا غير هنا في هاد ال recherche هادي في جوجل محاكم، تنحيدوا علينا هادشي هذا. المهم كنلقاو تتبع الملفات، كنلقاو شارك برأي ديالك، اتصل بنا. السجل التجاري بالنسبة اللي عنده شركات وداك الشيء راه كيطلب السجل التجاري هنا، من بعد كيمشي ياخذهم من المحكمة التجارية. هنا خدمات الكترونية عن بعد، هنا الخريطة القضائية اللي فيها التقسيم ديال المحاكم بالمملكة، وهنا اعلانات قضائية بحال الاعلانات ديال جريدة رسمية. المهم ما علينا، حنا اللي كيهمنا هو هاد المحاكم. غادي ندخلوا لل site ديال المحاكم. alors هادو هما الخدمات القضائية، هذا هو ال site ديال المحاكم. اذا كما شرحت لكم المرة اللي فاتت، هاد التطبيق هذا خاص بالهاتف. حنا غادي ندخلو نخدمو على هاد التطبيق هذا. هاد التطبيق هو ديال محاكم في ال PC. هنا المنصة ديال التبادل الالكتروني مع المحامون، مستخرج السجل العدلي هنا فين كيتيليشارجا، بلاتي ندخلوا له الاخوان اللي بغى يطلب السجل التجاري ديالو. المهم هنا كيخصني نكون منخرطه مع الشركة، ماشي مشكل. بلاتي نعاود نرجع الاخوان. alors نعاود نرجع. هنا مستخرج قلنا السجل العدلي ملي كطلبوه بامكانكم تلقاوه واجد هنايا. alors هنا هادشي كامل ما عندنا ما نديرو به، لان الغاية ديالنا حنا هو تتبع الملفات. alors كما شرحنا المرة اللي فاتت، شرحنا ديال المحاكم الابتدائية. المحاكم الابتدائية راه فيها الملفات الجنحيه اللي كيكونوا هنايا، كندخلوا ليهم اللي كيكونوا هنا. هنا كنديروا المحكمة، مثلا محكمة الاستئناف، والدوائر اللي تابعين ليها محكمة الاستئناف اللي هما هادو. نكحزوا شوية، هما هادو. كاين الرباط، سلا، تماره، الخميسات، تيفلت، الرماني. كما قلت لكم الاخوان هنا كتكتبوا الرقم دائما كتجيبوه من المحكمة او من عند المحامي ديالكم. هنا كتكتبوا الرمز، هنا كتكتبوا السنة. هذا فيما يخص الملف ابتدائي جنحي. هنا في محكمة الاستئناف بالنسبة للملف الجنحي، شنو هو الجنحي؟ يعني اما جناية يا اما جنحه، حتى المخالفات راه كاينين، ولكن حنا غنقتصروا غير على الجنائي والجنحي. بحال مثلا les accidents، يعني حوادث السير، يعني دائما كنراقبوهم في الملفات الجنحيه. هنا محكمة الاستئناف ما فيهاش الدوائر، لان الدوائر كيكونوا تابعين ليها. هذه محكمة الاستئناف كنلقاو فيها مجموعة المحاكم كما كتشوفوا هنايا ديال المملكة كاملة من الرباط حتى وجده. alors مثلا حنا كنختاروا دائما محكمة الاستئناف بالرباط، ها هي، او الدار البيضاء، وكنمشيو كنكتبوا الرقم، كنكتبوا الرمز، وكنكتبوا السنة، ومن بعد كنديروا البحث على داك الملف اللي حنا بغينا. هادشي اللي كاين اخوان. كاين عاوتاني ملفات مدنية. هنا ملي كيكون ملف مدني بحال عقار، بحال كراء، بحال بيع شي قطعه ارضية، بحال اي حاجة تخطر على بالكم ما تكونش جنائية، كتمشي في الاطار المدني اللي هو هذا. كاينين الجلسات، هذا هو جدول الجلسات، ها هو. alors بحال مثلا محكمة الاستئناف غنديرو هنا الجلسة ديال اينا نهار. مثلا انت ما عارفش، انا غادي نعطيكم هاد المعلومة مهمة الاخوان. انت ما عارفش رقم ال dossier ديالك، ولكن بغيتي عارف غير الجلسة. Alors مثلا عندك الجلسة الجمعة، عندك الجلسة يوم الاثنين مثلا 3 في الشهر 7. غندير بحث. ها هما الجلسات الاخوان، الجلسات هنا تتلقاو ارقام الملفات، انا غادي نعطيها لكم. هادو ديال الاحوال الشخصية والميراث. هنا كيكونوا الملفات المدرجة، بحال مثلا هنا في القاعة الجلسات رقم 3 كاينين الملفات الاستعجاليه. شحال مدوزه القضية فيهم؟ 52 ملف. غنشوفوا هاد الملفات هادو، ها هما الارقام هنايا، ها هما كلهم ارقام اللي دايزين هنا، وكنبقاو نقلبوا واحد بواحد حتى كنلقاو الرقم ديالنا. هنا الجلسات كما قلنا، هنا المآلات شنو فيهم، هنا الاطراف. هنا كتقلب على راسك هنايا واش كاين الطرف انت اللي كاين ولا كاين شي حد اخر. هادو هما الاطراف، فرطي مراد وداكشي، هادو الاطراف. مهم هادو في حالات الا ما كنتوش عارفين رقم الملف ديالكم وعارفين غير الجلسة، هذه هي الحالة اللي تقربوا على الاسم ديالكم في الجلسة، وديك الساعة غادي تلقاو رقم الملف ديالكم اللي كيكون هو على اليمين ديالكم اللي هو هذا، وغادي تلقاو نوع القضية اللي هو استعجالي مثلا هذا. هنايا كتلقاو الموضوع ديالهاش، هنا نوع الاجراء، واش مداولة، واش الجلسة الاولى، واش الثانية، واش الثالثة، واش يعاد. هنا تاريخ الجلسة اللي هو هذا اللي داخلين ليه مثلا 10/7. هنا كتلقاو كما قلت لكم الاطراف، كتدخلوا بحال كتقلبوا بالسميه. فهمتوا؟ غنخرجوا من هنا. هذا فيما يخص الجلسات، هذا ديال محكمة الاستئناف. Alors غادي نمشيو المحاكم التجارية. بحالها الاخوان، نفسها ماشي بحالها، نفسها كيكون عندكم بحال مثلا هنا هذه محكمة الاستئناف التجارية. اصلا غادي يعطيوكم غير 3 اللي هما اللي كاينين في المغرب: محكمة الاستئناف التجارية بالدار البيضاء، ومحكمه الاستئناف التجارية بفاس، ومحكمه الاستئناف التجارية بمراكش. كتختاروا نتوما وحده ديال الدار البيضاء او فاس، نديروا الدار البيضاء. هنايا كتختاروا، كتدخلوا الرقم ديال الملف ديالكم، هنا الرمز وهنا السنة، وكديروا البحث. الا كنتو عارفين غير تاريخ الجلسة كتبركوا هنايا كما وريتكم قبيلة، كديروا المحكمة مثلا المحكمة الاستئناف اللي عندكم، كديروا تاريخ الجلسة، هو كيعطيكم هنا بحال مثلا هذا ديال شهر يوليوز ديال شهر 7 مثلا، عندنا الجلسة نهار 5 في شهر 7. غنديروا البحث وغادي نقلبوا على الاسم ديالنا في ديك الجلسة. الاسم كيكون قدامه الملف، ها هما القضايا المدرجة، الهيئة هادو القضاة اللي كاينين، ناش كتكلف كل هيئة. بحال مثلا هاد الملفات هادو اللي رايجين هنا كاين 147 ملف. كنجيو لهنا كنلقاو القضاة اللي غادي يكونوا في الجلسة، كاين الرئيس والعضو وعضو كاتب الجلسة، هادو الاسماء ديالهم. Alors الا بغينا ندخلو حنا لهاد الملفات هادي ونشوفوا الملف ديالنا واش كاين معاهم، ها هما كندخلو هنايا، ها هما هاد الملفات فين عطاونا. شوفوا هادشي كامل هذا اللي كيبان لكم من هنا حتى 15، هادو كلهم ملفات، كلهم ملفات. كتلقاو الارقام ديال الملفات هنايا هما بالاحمر كما قلت لكم. هادو العقود التجارية، الاداء، التاخير، لتعقيب الاساسي، يعني كل ملف وشنو فيه، كتلقاو داكشي ديالكم كله هنايا. هنا كتمشيو تقلبوا على الاسماء ديالكم، لقيتو مثلا الاسم ديالكم هنايا، غتخرجوا غتشوفوا الرقم اللي مقابل معاه. بحال مثلا هادو ديال هاد الناس، هادو ديال هاد الشركات، هادو هذا الا بغينا نعرفوا الرقم ديالهم، هما الهيئة مناش مكلفة اللي غادي تحكم لهم ال dossier ديالهم. مثلا دخلنا لهنا وشفنا الاطراف، بغينا الرقم ديال الملف، غنمشيو لهنا. هادشي اللي كاين الاخوان باش ما نطولش عليكم، ودائما الناس كيقول لك صيفطي لنا راه ما كنعرفوش، كنحاول ندير باختصار فيديوهات. الله يوفق الجميع ان شاء الله يا ربي.